سلام بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى تكونوا في صحة جيدة يا ربي، يا حبيبي في احسن الاحوال، وعشركم بروكه يا ربي. دخل علينا الشهر الفاضل بالصحة والعافية يا ربي يا الحبيب، بكل ما كتمناو. الفيديو ديال اليوم المقروطه البنات، بحال اللي كتشوفوا هذا المقروط خاوي البنات، ما كيجيش معمر. غادي نشارك معكم ان شاء الله مقروط معمر، ولكن بغيت اول حاجة نشارك معكم مقروط خاوي. هذا المقروط خاوي واقتصادي الصراحة، وكيجي مزيون، كيجي هشيش. الحاجة للناس اللي كتعجبها الحاجة فتية. هانتوما البنات غادي نهدك معكم وحده، هو كيفاش كيجي صراحة، كيجي بحال ديك العسليه، هو كيفاش كيجي هشيش ومزيون. المهم البنات باش ما نطولش عليكم، خليكم مع الطريقة ومع المقادير. المهم البنات هادو هما المقادير ديال المقروط. المهم البنات هادو هما المقادير ديال المقروط. عندي هنا سميده محمصه بحال اللي كتشوفوا، انا 3 زلايف، هذه الزلافه اللي عبرت بها، عندي زلافه كبيرة، اللي بغات تعبر بزلافه صغيرة تعبر بزلافه صغيرة، كاينين زلافات صغارين على هادو. انا عبرت بزلافه كبيرة حيت غنعمل كمية كبيرة. هاد المقروط commande ماشي ليلي، الا بغيتو يعني لا يعدلوا لي لون الدار يعمل غير زلافه صغيرة. المهم انا عندي هاد الزلافه، هادي زلافه ديال الجنجلان وثلاثة زلايف ديال السميده، السميده حمصه البنات. غنقرب لكم الكاميرا، يعني ماشي تحمصوها حتى تكحل حيت المقروط باقي غيتقلى، يعني نقصوا لبوطه وحمصوها على خاطر حنا كتحمصوا الطحين السفوف يعني في المقله. ها هي غادي ناقصكم 3 زليفات ديال السميده في زلافه ديال الجنجلان محمص وهو مطحون، ونص الزلافه غادي نعبر بها الزيت وغادي نعبر بها السكر. المهم البنات خويت السكر زي اللي كنصور معكم، ها الزلافه اللي عبرت بها السكر، زلافه عامرة بالسكر. نفس انا قلت لكم نفس الزلافه غنعمل العبار يعني بلدي، غادي نعبر غير بزلافه 3 زلافات السميده، في زلافه ديال الجنجلان، في زلافه ديال السكر، في زلافه ديال الزيت. دابا البنات غادي ندوز للبيضات، نقصهم غادي نعمل زلافه ديال البيضات. انا نقول لكم شحال د البيضات جاو. المهم 6 بيضات البنات ولا عملوا 7، انا غنزيد نعمر يعني زلافه جاو 7 نيشان. الا بغيتو تعملوا 6 كتافيو غير ب6 البيضات. هانتوما بحال اللي كتشوفوا البنات 6 ديال 7 ديال البيضات، يعني زلافه ديال الجنجلان. غادي نطرب هاد البيضات البنات هما الاولانيين. صافي البنات دابا غادي نخوي ديك السميده ديالي هنايا احسن، يعني باش غنفتل هاد المقروط. نخلط مزيان هاد السميده مع هاد السكر والجنجلان. غادي نسم انا بمعلقه ديال القرفه، اللي بغات تضيف النافع ولا حبه حلاوة، يعني هادشي كيكون متواجد الايامات ديال العواشر، كنكونوا كنعملوا الشباكيه حتى هاد الاضافة كتكون مزيونه، يعني زيدوا النافع ولا حبه حلاوة. انا غادي نسم غير بالقرفه، غنعمل واحد معلقه صغيرة هيدا. انا كتعجبني القرفه الصراحة، النسمه ديال القرفه غزاله. دابا غادي نعمل الزيت البنات باش غنفتل هاد السميده مزيان. صافي البنات دابا غنبقى نخوي الزيت ديالي شوية بشوية وغنفتل هاد السميده بحال اللي كتشوفوا. واحد النسمه غزاله بحال اللي كتعدلوا الصفوف، بحال اللي كنعدل الصفوف، قولوا لي تينا اللي كتعدل الصفوف. هاد السميده محمصه الصراحة كتطلق واحد النسمه غزاله. دابا غادي نفتل مزيان. ما بغيتوش تعملوا كمية كبيرة البنات، تقدروا تعملوا بحال اللي قلت لكم عبروا بزلافه صغيرة اولا زلافه كبيرة. عملوا 2 ديال السميده ووحده ديال الجنجلان اولا النص ديال الجنجلان. دابا غادي نعمل بيضات. هذا الخليط غادي نجمعوه ببيضات البنات. صافي غادي نخوي ديك البيضات ديالي في دقه. الخليط غادي يخفف البنات، ولكن ما تنساوش السميده راه كتشرب، يعني غادي يبان لكم الخليط خفيف، ولكن غادي نخليوه حتى غادي يشرب عاد غادي نحربلو. يعني هذا المقروط ساهل كيوجد دغيا، ماشي بحال ديال التمر. ان شاء الله غادي نعدل معكم ديال التمر حتى هو عندي commande، ولكن هذا الصراحة ساهل. صافي البنات المقروط ديالي ها هو من بعد ما جمعت خليته واحد 5 دقائق عاد تينشف باش يقدر يتحربل. دابا غادي ندوز معكم باش غادي نحربل هاد المقروط ديالي. صافي بحال اللي كتشوفوا البنات غادي ندهن يدي بالزيت، يعني استعملوا الزيت. صافي بحال اللي كتشوفوا البنات غادي نستعمل الزيت، غادي ندهن يدي بالزيت وغادي نجيب واحد شوية ديال ديك السميده ديالي. غادي نحاول نعمل واحد بودان طويل. يعني حاولوا معاه بشوية تتجمع لكم السميده. وفي الاول البنات عيبكم بحال ما كيبغيش يتجمع، ولكن غير حاولوا معاه يعني كتجمع السميده. انتم بحال اللي كتشوفوا غادي نعمل هاد البودان الطويل هيدا باش نقدر نقطعو. صافي صافي نتوما بحال اللي كتشوفوا البنات غادي ندوزو نقطعو. غادي نجيب شي موس يكون ماضي. نتوما بحال اللي كتشوفوا يعني غنستف الصينية وخليه ينشف البنات شوية، غادي نقلب بحال اللي كتشوفوا. غادي نستفو في الصينية ديال الفران. انا هذا الصراحة كنقليه، عمري ما جربته في الفران، يعني ما كيديش الزيت بزاف، ما كيديش حتى الوقت الفران كيتعطل. غادي نعدل واحد الحربوليه اخرى البنات، يعني ما تخافوش تشوفوا السميده بحال اللي كتفسخ لكم normal، ولكن كيتجمع وكيتشكل الحربول. هانتوما بحال اللي كتشوفوا، نقرب لكم الكاميرا. ها هو يعني ما كتعجبهاش رقيق، يعني تقدر تبسط يدها. انا هذا الصراحة كنت عندي واحد السيدة حيت ما كيعجبهاش المقروط بالتمر، ملي كانت ذاقت هذا عجبها، يعني كت commander كل رمضان كت commander. هانتوما بحال اللي كتشوفوا، بحال اللي قلت لكم غادي نعدل معكم ان شاء الله مقروط عامر. بعدين صافي البنات غادي نعمل حربو الاخر بحال اللي كتشوفوا. بحال كتشوفوا الصراحة بنات واحد النسمه غزاله، ديك السميده محمصه وديك القرفه كتعطي واحد النسمه غزاله. المهم غادي نستمر هيدا البنات، ملي غادي نسالي غندوز معكم باش نقلي. وقفته جالي موقفه. صافي البنات، من بعد ما ساليت داك المقرط ديالي ها هو بحال اللي كتشوفوا، غادي ندوز نقلي. انا غادي نسبق الاولانيين باش كيكونوا نشفوا شوية. المهم اللي بغات تزين، مع انا قلت لكم هذا commande، يعني ضروري الحاجة كتكون ديال commande، الواحد بحال كيقول زواق تبيع. انا غادي نزينها غير شوية، هذا ما كيترشمش حيت العجينة ديالو هشيشه، ماشي بحال الاخر ديال التمر تقدروا ترشموه بالمقرط عفوا بديك اللقه ديال حلوة الخليط. هذه كنعمل عيش شفرة هيدا، يعني غير هيدا وصافي. اللي بغات تزين وبغاتي تخليها عادي، الدنيا هانيه. بحال كتشوفوا الصراحة حتى هيدا كيجي الشكل ديالو مزيون. هذه العجينة الاخرى بقات لي عملت لها هيدا، وهذا هو كيجي غير مشرط هيدا مفلوح وصافي. المهم البنات غادي نعمل الزيت يسخن، غادي ندوز نقلي، وقلت لكم غادي نزبق بالاولاني باش كيكونوا نشفوا شوية، نتوما غتشوفوه. صافي البنات الزيت ديالي سخن، الزيت خصو يسخن مزيان البنات باش ما كيكونش الزيت بارد كيتفتتكم المقروط ديالكم. انتما كتشوفوا انتما غادي تشوفوا ما كيتفتتش. انا غادي نقليه في الطنجره حيت المقله واسعة وغادي تدي الزيت بزاف، يعني ما كاينلاش نعملوا المقله واسعة. ملي كتكون مثلا الشباكيه ولا ديك البليغات كتكون كانتيدات بزاف، واخا دابا يعني المقروط نقليو شوية، يعني الطنجره كتكون هايده ما كتديش الزيت بزاف. صافي الزيت ديالي سخون البنات، قلت لكم غادي نبدا بالمقروط اللي عملته الاولاني حيت ناشف. بسم الله، غادي نطيح بشوية. هذا دغيا كيتقلى البنات حيت نتوما شفتوا فيه الجنجلان محمص، السميده محمصه، يعني ردوا البال معاه باش ما يتحرق لكم شي. علاش انا عملت الطنجره باش غادي نقلي شوية بشوية باش نردوا البال. خليوها على عافية مهيله البنات. انا قلت لكم حيت هو كلشي فيه محمص دغيا كيتحمر، يعني غير تحطوه عملوا له قلبوه. نتوما البنات بحال اللي كتشوفوا، يعني بركة غير هيدا. هاد الحاجة اللي كتكون بحال هيدا يعني كتعدل في العسل كتزيد تبان محمرة. نتوما بحال اللي كتشوفوا غادي نستمر هيدا حتى غادي نسالي المقروط ديالي وغادي ندوز نكمل معكم البنات التعسيل ديالي.